إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث ليستمعوا وهم يلعبون لاهية قلوبهم واسر النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتاب فيه ذكر فلا تعقلوا وكم قصصنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما بأسنا إذا هم منها يركضون لا تركضوا وارجعوا إلى ما أتركتم فيه مساكنكم لعلكم تصلون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لاتخذناهم من لدنا إن كنا فاعلين بل نقدر بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون يسبحون الليل والنهار لا يفترون أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدا فسبحان الله رب العرش عما يصفون لا يسأل عما يفعل وهم يسألون أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم مريدون وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوه وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل العباد المكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشعرون إلا لمن ارتضى وهم من خشية مشفقون ومن يقل منهم إني إله من دوني فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها سجاجا سبلا لعلهم يهتدون وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وإذا رأك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أحد الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون خلق الإنسان من أجل سوريكم آيات فلا تستعجلون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون ونخطو زبرس من قبل فأحاق بالذي سقوا مما كانوا به يستهزئون قل من يكفر بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون أم لهم آلهة تمنع من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصرفون بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أننا نأتي الأرض ننقص من أطرافها فهم الغالبون قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين ونذر الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان والضياء وذكر للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون
وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلك من الشاهدين والله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين وجعلهم جزادا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فأتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعلوا كبيرهم هذا فسادوا ورجعوا إلى أنفسهم فقولوا إنكم أنتم ظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون ما لا ينفعكم شيء ولا يضركم أغفر لكم ولما تعبدون من دون الله فلا تعقلون قالوا حرقوا وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم ورادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين وهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة كل جعلنا صالحا وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين ولوطا آتيناه علما ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث إنهم كانوا قوم سوء فاسقين وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين ونوحا إذ نادى من قبل فاستجبنا له ونجيناه وأهله من الكرب العظيم ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوم سوء فأخذناهم أجمعين وداود وسليمان إذ يحكمان في الأرض إن فيه الملك وكنا لحكم شاهدين فوهبناها سليمان وكنا آتيناه علما وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين وعلمناه صنعة لبوس لكم ليكسركم من بعدكم فهل أنتم شاكرون ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين ومن الشياطين من يقولون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له وكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معه رحمة من عندنا وذكرى للعابدين وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين وأدخلناهم في رحمتنا إنه من الصالحين وظنوا إذ ذهب مغاضا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأحسننا له زوجا إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين والتي أحسنت فرجها فنفخنا فيها من روحنا وجعلناها وابناها آية للعالمين إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدوا فتعقدوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون ومن يعمل من الصالحات ومؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتب وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون حتى إذا فتحت يأجوج وماجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخص وصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين إنكم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم أنتم لها واردون لو كان هؤلاء آلهة ما وردها وكلهم فيها خالدون لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزن الفضل وتلقاه الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون يوم نطوي السماء كطي السجل الكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغ لقوم عادين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتبون وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين قال ربي احكم بالحق وربكم الرحمن المستعان على ما تصفون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم يوم ترونها تذهل كل مرضية عما أرضت وتذهل كل ذات حمل حملها وترى الناس السكارى وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريض كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضل ويهديه إلى عذاب السيء يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم سمين علاقة ثم من نطفة مخلقة وغير مخلقة ليبين لكم ونقول في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أجل لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض حامدة فإذا أنزلنا عليهم ما اهتزت وربت وأنبت من كل زوج بهيا ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير وأن الساعة التي لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور ومن الناس من يجادل في الله بغير ولا هدى ولا كتاب منير ثانيا يضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق ذلك مما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد ومن الناس من يعبد الله لا فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة للقلب على وجهه فسوء الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين يدعو من دونه الله لا يسره وما لا ينفذ ذلك هو الضلال البين يدعو لمن دعوه أقرب مما في لبيس المولى والبئس الأشياء إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبيل السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يقدر وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد إن الذين آمنوا والذين حادوا والصابين والنصارى والمجوس والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة إن الله على كل شيء شهيد ألم تر أن الله يجزي له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب كثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصعب من فوق رؤوس الحمية يسحر بهما في بطون والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من كل يعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أسابل من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القلوب إلى صراط الحمية إن الذين كفروا يصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكل فيه والباد ومن يريد فيه بالحاد بظلم نزق من عذاب أليم وإذ بوّنا إن الذين كفروا يصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء الآكل فيه والباد ومن يريد فيه بالحاد بظلم نزق من عذاب أليم وإذ بوّنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيء وطهر بيت للطائفين والقائمين والركع السجود وآذن في الناس بالحج وعادل في الناس بالحج ياتوك رجال على كل زامر ياتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وآتوا الضعيف الفقير ثم ليأخذوا تفسهم فليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه أحلت لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطف الطير أو تهوي به الريح في مكان سخيف ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم ميضا إلى البيت الأبيض ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما لكم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين الذين إذا ذكروا الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والبطن جعلنا لكم من شعائر الله لكم فيها خير واذكروا اسم الله عليها ثواب وإذا وجبت ذنوبهم كلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون لن ينال الله لهم ولا دماؤهم ولكن ينال التقوى منكم كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خفار كفور أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت الصواب وبينهم وصلاة المصائب يذكر في اسم الله كثيرا ولا ينصرهم الله من ينصر إن الله لقدير مبين الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وقوم موسى فأمليت للكافرين ثم قصوا فكيف كان نكير وكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي قابلة لا رجع وبئر معطل وقصر المشيع أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها وآذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون وكأي من قرية أمليت لها وهي قابلة ثم قصدها وإليه مصير قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا كنا ألقى الشيطان في أمنية وينسق الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم ليجزل ما يلقي الشيطان في قلوب الذين في قلوب مرض والخاسية في قلوبها وإن الظالمين في شقاق بعيد وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمن به فتخبت له قلوبها وإن الله لا يهدي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم ولا يزال الذين كفروا في مرية منه حتى تأتيهم الساعة بغتة أو يأتيهم عذاب يوم عقيم الملك يومئذ لله يحكم بينهم فالذين آمنوا وعملوا الصالحات في جنات النعيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا فأولئك لهم عذاب مهين والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا لا يرزقهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين لا يدخلهم مدخلا يرزقهم وإن الله لعليم حليم ذلك ومن عاقب مثل ما عوقب به ثم بغي عليه لا ينصره الله إن الله لعفو غفور ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض إن الله هو الغني الحميد ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقطع الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس رؤوف رحيم وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسك فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك الله يسير ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطان وما ليس لهم به وما للظالمين نصير وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا
قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعد الله الذين كفروا بئس المصير. يا أيها الناس ضرب المثل فاستمعوا له إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولم يجتمعوا له وإن يسلبوا ذباب شيء لا يستنقذ منه ضعف الطالب والمطلوب ما قدر الله حق قدره إن الله لقوي عزيز. الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا قوموا واسجدوا واعبدوا ربكم فافعلوا خيرا لعلكم تفلحون وجاهدوا في الله حق جهاده واجتباكم ما جعل عليكم في الدين من هذا ملة أبيكم إبراهيم وسماكم مسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء لله وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله ومولاكم فنعم المولى ونعم النصير. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين ومن اتقى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم بأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلاتهم محافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العظام مضغة وخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأنا خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذات به لقادرون وأنشأنا لكم به جنات من نخل وأعناب لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون والشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وسلك بالآخرة وإن لكم في الأنعام لعبرا نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة منها تأكلون وعليها بعد الفلك تحملون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ الذين كفروا من قوم ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين إن هو إلا رجل به الجنة فتربصوا به حتى قال رب انصروا بما كذبوا فأوحينا إليه أن اسر الفلك بأعيننا ووحينا فإذا جاء أمرنا فارسلنا فأصدقوا فيها من كل زوج اثنين واحدة إلا من سبق عليه قلوبنا ولا تقاتلني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل ربي أنزل منزل مبارك وأنت خير المنزلين إن في ذلك لآية وإن كنا لمبتلون. ثم أنشأنا من بعدهم قرنا آخرين فأرسلنا فيهم رسولا منهم أن اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة واعترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكل منه ويشرب مما تشربون ولئن أتاكم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وإذا من أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين إن هو إلا رجل افترى على الله كذب وما نحن له بمؤمنين. قال رب انصروا بما كذبوا قال أما قليل لا يصبحن نادمين فأخذتهم الصيحة بالحق وجعلناهم هدى للقوم الظالمين. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين ما تسبق أمة إن أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تضاء كلما جاء أمة رسولها كذبوا فأتبعنا بعضهم بعض وجعلناهم أهان وبعدا لقوم لا يؤمنون. ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآيات وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوم عالين فقالوا أنؤمن ببشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون فكذبوهما فكانوا من المهلكين. ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون وجعلنا ابن مريم وأمه
أمه آية وآتيناهما إلى ربوة ذات قرار مكين يا أيها الرسول كلوا من طيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقوا فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل محب بما لديهم فريقا فذرهم في خبرة حتى حين أيحسبون أنما نمد به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم لفهم والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلينا راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم عمل من دون ذلك هم لها عاملون حتى إذا أخذنا مترفين بالعذاب إذا هم يجرون لا تجر اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم وكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تجهرون أولم يدبروا القول أم جاء ما لم يأت آباءهم الأولين أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأقسموا للحق كارهون ونبذ الحق أهواءهم فالسماوات والأرض ومن فيهن بل آتيناهم بذكرهم فهم عن ذكرهم معرضون أم تسألهم خرجا فخراج ربك خير وهو خير الرازقين وإنك لا تهديهم إلى صراط مستقيم وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة عن الصراط لناكبون ولو رحمناهم كشفنا ما بهم نجوا في طغيانهم يعمهون ولقد أخذنا بالعذاب وما استكانوا لربهم وما ينتظرون حتى إذا فتحنا عليهم باب عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون وهو الذي ينشأ لكم اسم الأبصار ولا في قليلا ما تشكرون وهو الذي زرعكم في الأرض وإليه تحشرون وهو الذي يحيي ويميت ولا اختلاف الليل والنهار فلا تعقلون بل قالوا مثل ما قالوا الأولون قالوا أئذا متنا كنا ترابا أئذا منا إنا لمبعوثون لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل أفلا تذكرون قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجار ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون بل آتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون قل ربي إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين وإنا على أن نريك ما نعيد لقادرون إثواب التي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك بربي أن يحضرون حتى إذا جاء أحدكم قال رب ارجع لي أمر صالح فيما تركت كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم يوم يبعثون فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ لا يتساءلون ومن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون تلفح وجوههم النار وهم فيها كارهون ألم تكن آياتي تتلى عليكم وكنتم بها تكذبون قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا كنا قوما ضالين ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون قال اسقوا فيها ولا تكلمون إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين فاتخذتموه سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منه تضحكون إني جزيت اليوم ما صبروا أنهم فاعلون قال كم لبثتم في الأرض عدة سنين قالوا لبثنا يوما وبعض يوم فصل العادية قال إن لبثتم إلا قليلا لو أنكم كنتم تعلمون أفحسبتم أنما خلقناكم سوءا أنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم
سورة أنزلناها فرضناها وأنزلنا فيها آية بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهم مئة جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكح إلا زاني أو مشرك والزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك للمؤمنين والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادة لله إنه لمن الصادقين والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين وإذ رأوا أن العذاب أن تشهد 4 شهادة بالله إنه لمن الكاذبين والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوا شرا لكم بل هو خير لكم لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم لولا إذ سمعتم ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين لولا جاءوا عليه ب4 شهداء فإذا لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أخذتم فيه عذاب عظيم إذ تلقون بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم ولولا إذ سمعته قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم يعظكم الله أن تعودوا بمثله أبدا إن كنتم مؤمنين ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم ولا يأتلوا من فضل منكم والساعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لهم في الدنيا والآخرة ولهم عذاب أليم يوم تشهد عليهم ألسنتهم وأيديهم وأرجلهم بما كانوا يعملون يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق ويعلمون أن الله هو الحق المبين الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرون مما يقول لهم مغفرة ورزق كريم يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها ذلكم خير لكم لعلكم تتقون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوا حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا وأزكى لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح أن تدخلوا بيوتا غير مسكونة فيها متاع لكم والله يعلم ما تبدون ما تكتمون قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون وقل للمؤمنات يغضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبولتهن أو آبائهن أو أبناء بولتهن أو أبنائهن أو أبناء بولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو التكبير الذين لم يزروا على عورات النساء ولا يدرون بأرجلهن ليعلموا ما يخفون من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون وأن الأيام منكم الصالحين من عبادكم وإمائكم يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوا مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكره وإن الله من بعد
الذكرى إنا غفور رحيم ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثل من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتون لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولم تسنى نور على نور يهدي الله نور من يشاء ويضرب الله مثالنا والله بكل شيء عليم في بيوت نذر الله ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضل الله يرزق من يشاء بغير حساب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه ظمآن ماء حتى إذا جاء لم يجده شيء وجد الله عنده فهو حساب والله سريع الحساب أو كظلمات في بحر لج يغشاه موج من فوق موج من فوق سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله ومن يجعل الله له نور فما له من نور ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير والصافات كل منقدم علم الصلاة وتصبح والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير ألم تر أن الله يجزي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى البرق يخرج من خلال وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرف عن من يشاء يكاد سنا برقه يضرب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار والله خلق كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطن ومنهم من يمشي على رجل ومنهم من يمشي على أرض يقول الله ما يشاء إن الله على كل شيء قدير لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون فإن يكن له الحق يأتوا إليه مسلمين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أن يخافون أن يفرض الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون إنما كان قول المؤمن إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا أولئك هم المفلحون ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي أولئك هم الفائزون وأقسم بالله جهد أيمانهم لئن أمرتم لا يخرجن قل لا تفسدوا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوا تعتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلهم من بعد خوف أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير يا أيها الذين آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم الذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تظن ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم وإذا بلغ الأطفال منكم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آيات والله عليم حكيم والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن والله سميع عليم ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المرض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم وبيوت آبائكم وبيوت أمهاتكم وبيوت إخوانكم وبيوت أخواتكم وبيوت أعمامكم وبيوت عماتكم وبيوت أخوالكم وبيوت خالاتكم وما ملكت مفاتيحكم وصديقكم ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا أشتاتا فإذا دخلتم بيوتا فسلموا على أنفسكم تحية من عند الله
مبارك طيبا كذلك بين الله لكم الآية لعلكم تعقلون إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لم يذهبوا حتى يستأذنوا إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا قد يعلم الله الذين يتسلون منكم لبادا وليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم ألا إن لله ما في السماوات والأرض وقد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم ما عملوا والله بكل شيء عليم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولد ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا واتخذ من دونه آلهة لا يكونون شيئا وهم يخلقون ولا يملكون لأنفسهم ولا نفع ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وعناه عليه قوم آخرون فقد جاءوا بالموضوع وقالوا أساطير الأولين اكتبوا به تملى عليه بكرة وأصيلا قل أنذره الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نصيرا أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها وقال الظالم إن تتبعون إلا رجلا مسرورا انظر كيف ضرب لكم الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا إذا رأت من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا وإذا ألقوا منها مكان ضيق مخرجين ودعوا هنالك سبورا لا تدعوا سبورا واحدا وادعوا سبورا كثيرا قل أذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء مصيرا لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسؤولا ويوم يحشرهم وما يعبد من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء آمنوا ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متاعتهم وآباهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا فقد كذبوكم بما تقولوا وما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يضلل منكم نذيقه عذابا كبيرا وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق وجدنا بعضهم لبعض فتنة تصبرون وكان ربك بصيرا وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ونرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ يمزون ويقولون حجر مهجورا وقدمنا إلى ما عملوا من أمر فجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر واسع مقيلا ويوم تشق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ للحق للرحمن وكان يوما للكافرين مسيرا يوم يعض الظالم على يده يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن ذكر بعد جاني وكان الشيطان للإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك نثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يشربوا على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكان وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا وقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدبيرا وقومهم لما كذبوا الرسل أخذناه وجعلناه للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وآدم وثمود وأصحاب الرس وقرون بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تدبيرا ولقد أتوا على القرية
يأتيهم مدرت مطر السوى أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا وإذا رأوك يتخذونك إلا هزوا هذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا أريت من اتخذ إلهه هوى أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إنهم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا وسبات والنهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يديه رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما كثيرا ولقد ضربنا بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفرا ولو شئنا لبثنا في قرية نذيرا ولا تطع الكافر وجاهد به جهادا كبيرا وهو الذي مرج البحرين هذا من فرات وهذا من وجاء وجرى بينهما برزخ وحجر مهجورا وهو الذي خلق من الماء بشر فجعله نسبا وسيرا وكان ربك قديرا ويعبد من دون الله ما لا ينفع ولا يضر وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا بشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى الرحمن فصل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن اسجدوا لما تأمرون وزادوا نفورا تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض يهون وإذا قاتلهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون ربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقر مقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها سميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسن مستقيم وقما قل ما يعبد ربي لولا دعاءكم فقد كذبت فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باقي نفسك لا يكونوا مؤمنين إن شاء ننزل عليهم من السماء آيات فظلت أعناقهم لها قاضية وما يأتي من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا موردين فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أفلم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ربك يا موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا تتقون قال ربي إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ظلم فأخاف أن يقولون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مسلمون فأتيا فرعون فقولا إنا رسول رب العالمين أنا أرسل معنا ربك فينا وليدا ولبثت فيها من عمرك سنين وفعلت كالذي قال فعلت وأنا من الظالمين ففعلت منكم لما خفتكم وهب لي ربكم وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ألا تستمعون قال رب
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذ إله غيري لا أجعلك من المسجونين قال أولو جئتك بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونادى يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر يريد أن يخرجكم من أرضكم بالسحر فماذا تعملون قالوا وجوا قوموا موسى في المدائن حاشية يأتوك بكل سحار عليه وجمع السهرة لميقات يوم معلوم فقيل للناس هل أنتم مجرمون لعلنا ندخل السهرة إن كانوا هم الغالبون فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبون قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال موسى ألقوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأكل وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر ولسوف تعلمون لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين قالوا لا زي إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا بالمؤمنين فأوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متقون فأرسل فرعون في المدائن حاشية إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم ذلك ورثناها بني إسرائيل فأتبعوهم مشرقين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين وأنجينا موسى وأمه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين إن في ذلك لآية وما كان مؤمنين وإن ربك له لطيف رحيم واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصنام ونظل لها عاكفين قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني وهو يهدي والذي هو يطيع ويشفي والذي يميتني ثم يحيي والذي يأتم أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين ربي هب لي من الحكم والعافية بصالحه واجعل لي لسان صدق في الآخرة واجعلني من ورثة الجنة واغفر لي أبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنين إلا من أتى الله بقلب سليم وأدخلت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوية وقيل لهم أينما كنتم تعبدون من دون الله هل ينصرونكم أو ينتصرون فكبكبوا فيها هم الغاو وجنود إبليس أجمعين قالوا وهم فيها يختصمون تالله إن كنا لفي ضلال مبين إذ نسويكم برب العالمين وما أضلنا إلا المجرمون وما لنا من شافع ولا صديق حميم ولو أن لنا كذبا فنكون من المؤمنين إن في ذلك لآية وما كان نصر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين قال لهم أخوهم لا تطغوا إني لكم رسول من فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون وقالوا قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حساب إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين قال ربي إن قومي كذبوا فافتح بيني وبينهم فافتح ونجيهم من المؤمنين فأنجيناهم ومما هم في الجنود مشهور ثم أقضنا بعد الباقي إن في ذلك لآية وما كان نصر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين قال لهم أخوهم هود ألا تتخذني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعوا وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتعبدون بكل ريح آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعوا واتقوا الذي أمدكم بما تعلمون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم
قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوا فأهلكناهم إن في ذلك لما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب ثمود المرسلين قال لهم أخوهم صالح لا تتقوا إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر أتدركون فيما هاهنا آمن في جنات وعيون وزور ونخل طلعها حزيا وتنحتون من الجبال بيوتا فارحيا فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة الله لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فأخذوها فأصبحوا نادمين فأخذتهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط لا تتقوا إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لأمركم من الخالق رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين لا جزءا في الغابر ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين إن في ذلك لآية وما كان المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعوبنا لا تتقوا إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وأدينوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تحسدوا المفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولية قالوا أنت إلا بشر مثلنا وإنا كنا من الكاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوا فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي ذكر الأولين أولم يكن لهم آية أن يعلموا علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأوا عليهم ما كانوا به مؤمنين وذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنوا به حتى يروا العذاب الأليم ويأتي المغفرة وهم لا يشعرون ويقولوا هل نحن منذرين وبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمدون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرين ذكرى وما كنا للظالمين وما تنزل به الشياطين وما ينبغي له وما يستطيعون إنه من اسم لا معذور ولا تدمع الله آخرة تكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوى وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك مسيح يلقون الصم وأكثرهم كاذبون وشرعاء يتبعون الغاوة ألم ترى أنهم في كل واد يحيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أيام منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن والكتاب المبين هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة بالآخرة هم يوقنون وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعملون أولئك الذين لهم سوء العذاب في الآخرة هم الأخسرون وإنك لا تلقى القرآن من لدن حكيم عليم إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بقر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون فلما جاء نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم وألقي عصاه فلما رأتها كأنها جان ولا مدبر ولم يلق يا موسى لا تخف إني
إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مرسل قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعدوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داوود سليمان علما وقالوا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباد المؤمنين وسليمان وداوود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وبشر سليمان جنوده من الجن والإنس والطير يوزعون حتى إذا أتوا على بعض النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يهتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتمس الصاعق من قولها وقال ربي أعوذني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي بعد والدي وأن أصعد ترضاه وأدخلني برحمتك في بعدك الصالح ودفق الطير فقال ما لي ألا الهدود أم كان من الغائبين لأعذبن عذابا شديدا ولأذهبن ليأتني بالسلطان المبين وما كذا غير بعيد فقال أحبت بما لم تحب به وجئتك من سبب نبي نقي إني وجدت امرأة تملكهم وتيت من كل شيء ولها سوء عديا وجدتها قومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أمر فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تبدون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقيه إليه ثم تولى عنه وانظر ماذا يرجع قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدوا قالوا نحن أولو قوة وأولي بأس شديد والأمر إليه فانظر ماذا تعملون قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا عزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون وإني مرسل إليهم بحديث منازلة مما يرجو المرسلون فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهدية كفروا ارجعوا إليه فلنأتيهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوا المسلمين قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامي وإني علي لقوي أمين وقوي عتيد قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك إليك ترفع فلما رآه مستقيما عنده قال هذا من فضل ربي لا يبلغني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر نفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم قال نكر لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون فلما جاءت قيل هكذا قالت كأنه أوتي من العلم من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل لها ادخل الصر فلما رأت حسبت لجة كشفت عن ساقيها قال إنه سرمد من حوارها قالت ربي إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يخرجون قال يا قوم لمن تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بك ومن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة رجال واحد يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه أهله ثم لنقولن لك بما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون وما كان جوابكم إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريته إنهم ناس يتطهرون فأنجيناه وأهله إن لم تعته قدرناها من الغابرين وأمطرنا للمطر فساء مطر المنذرين الله والسلام على عباد الذين اصطفى الله خير عما يشركون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله
आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना नबीना मौलाना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम। रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। ए अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, खताओं को दरगुज़र फरमा, परेशानी को दूर फरमा। ए अल्लाह मुसीबतों को दूर फरमा, तंगी दूर फरमा। ए अल्लाह करम का रहम का मामला फरमा। ए अल्लाह मुबारक महीने के बरकत नसीब फरमा। ए अल्लाह रहमत नसीब फरमा दे मौला। ए अल्लाह तू करम फरमा दे मौला, हमारे कुरान का सवाब नसीब फरमा। जो भी बड़े इसमें गलती हो तो अपनी रहमत से माफ़ फरमा। आइंदा ना करने की हमें तौफीक नसीब फरमा दे मौला। ए अल्लाह हमारी दुआ को अपना फज़ल करम से कबूल फरमा।